غاب الهدهد فجاء بالنبأ اليقين. وجد قوما يسكنون الجبال الريفية البعيدة، وفيهم امرأة إن عرفتها فكأنك عرفت النساء جميعا. آخر شيء كنا نفكر فيه أن نجد في هذه المنطقة النائية امرأة تعمل سائقة لأجرة. نعم، تعمل ذلك منذ 19 عاما. إنها قصة كفاح شق طريقا أشد وعورة من هذه التضاريس. آمنة علي حمود العلوفي امرأة مضى من عمرها 46 عاما، ولكنه يستحق أن يكتب بماء الذهب. تطلقت آمنة بعد زواج دام فترة وجيزة، قررت بعده عدم الزواج. إصابة أخيها بالعمى وخلفه أسرة كبيرة تحتاج إلى عائل كان السبب لأن تتخذ آمنة قرارها في ممارسة مهنة قيادة سيارة الأجرة كأول سائقة أجرة في اليمن. الطريق الذي اختارته آمنة، البريد كما يلقبها الناس، لم يكن مفروشا بالورود، واحتاجت لكثير من الوقت لتنزع الأشواك التي يضعها مجتمع يحرم على المرأة العمل خارج البيت. ثم أنها تواجه صعوبات كثيرة في رحلاتها اليومية قد تواجه أي سائق، ولكنها تكيفت معها. قبل شرائها لهذه السيارة الأجرة، بدأت آمنة بقيادة سيارة نوع شاص خصصتها لنقل البضائع للتجار من المدينة إلى الريف، فذاع صيتها واشتهرت بالأمانة والصدق، وهو الأمر الذي جعل الركاب يتوافدون إلى سياراتها ويرسلون بالنساء معها، حتى أن الناس اعتادوا عليها أما وأختا يفتقد إليها في الغياب. في كل صباح ستخرج آمنة البريد سعيا للعودة برزقها ورزق أبناء أخيها، وهي تضرب أروع مثل للمرأة النموذجية، تاركة في أذهاننا بصمة لن تمحى حتى حين. إذن بعد أن شاهدنا وتابعنا هذا التقرير عن السيدة آمنة علي، لابد أن نلتقي بها ونزورها هنا في محافظة المحويت. سيدة يمنية نحمل لها كل الحب والاحترام والتقدير. استطاعت خلال السنوات الماضية أن تتجاوز الكثير من العقبات والصعوبات لتثبت بجدارة أنها قوية. سيدة آمنة علي، السلام عليكم. تعبنا حتى وصلنا إليك، لكن لابد أن نوجه لك التحية والاحترام والتقدير. استطعت أن تتجاوزي الكثير من الصعوبات. كيف جاءت فكرة تعلمك لقيادة السيارات؟ والله تسلم، يعني أخي قال ما بلا يعلمني، فصمم قلنا يعني خلاص بعد كان نخرج بعد يعني بعد الساعة 11 يعني العشي. والشوارع فاضية ها؟ أيوة الشوارع يعني في الميدان حقنا في المحويت. أيوة في حفاش. في حفاش. في حفاش يعني صعوبة قوي. كم مرت سنوات منذ متى وأنت تقودين السيارة؟ أنا يعني سنين يعني وأنا في السيارات يعني شاقي لهم واصل. يعني تعولي أسرة؟ أيوة يعني حافظ على أسرة كامل. يعني تعلمك لقيادة السيارات هو من أجل أن تعولي أسرتك؟ ما أدري مين يقدم عليه، بس يعني صار إنه صعب، يعني تعب مرض وحساسية وجاله حادث في الحديدة وتحملنا يعني المسؤولية كامل. كيف وجدتي تعلم قيادة السيارات؟ هل هو سهل أم صعب؟ والله ما بلا سهل، يعني كله على الهواية. طيب أصعب شيء أثناء تعلمك لقيادة السيارات؟ ما هو الشيء صعب؟ لا ما في صعب والله، إن أنا جلست أسبوع يعني واصل العشي هذاك، لما في الأخير قال ما بلا نخرج من الخط في يعني الضوء الأسفلت ها؟ أيوة، فساعات كوسر كان هو. أيضا دخولك الأسفلت وإضاءة الشوارع لابد بأنه سوف يمنحك بعضا من الخوف، يعني من الفجيعة والخوف المهم يعني. كيف وجدتي تقبل الأسرة، أفراد أسرتك لتعلمك لقيادة السيارات؟ هل كان هناك تقبل أم اعتراض من البعض؟ أيوة متقبلين يعني وفارحين وذا كيف وجدتي تعامل الناس معك؟ والله معاملهم يعني حالي. الركاب محترمين يعني؟ الركاب كل العالم يحترموني. وتعاملك مع رجال المرور؟ أحلى حاجة، يعني قطعوا الرخصة الأولى والثانية يعني يوجد لديك رخصة قيادة أيوة. سيارة أيوة لكن ما يحاكوني.
يعني موجودة معي لكن في الأحيان ما هي. هل تتذكرين عدد المخالفات التي قمت بارتكابها؟ والله ما بش مخالفة خيرة. يعني أبرز المخالفات مثلا قطعتي إشارة حمراء مثلا؟ أبدا ما بالله أستطيع أن أنا أرى على الإشارة لما تكمل. يعني مش مستعجلة؟ أبدا مش مستعجل. نفس الحادث هذا الولد يعني قبل سنة. يعني أنا طالع في المحويت في الخط تحت النقطة. وبعدها مدري كيف يعني بطرق مرة يعني على يدي تتقلب السيارة المرة ها. أيوة فأنا ما عاد شاهدك فطبقوا الجدر صل ركع يعني ما حوجعك صدري بس يعني حاجة بسيطة. والثانية مرة يعني جات لي دينا من تعز فأنا أقول شالف في اللفة وتواجهنا أنا وهو من القرنة يعني الحمد لله ما وقع أي حاجة. يعني حادثة فقط؟ أيوة بس إن شاء الله تكون الأخيرة. الحمد لله إن شاء الله. الركاب يعني هل يتعاملون معك مثلا بعنجهية لا. أم بتواضع بأدب؟ لا بتواضع بأدب باحترام يعني أتعطل ولا أي حاجة يقوموا معي يسيروا ما بشيء. على ذكر عطل السيارة، عندما يكون هناك عطل في السيارة تقومين بإصلاحها أو الاستعانة بمهندس؟ لا إذا هو كان صغير لكن إذا كان كبير تتصلي بالمهندس؟ أيوة المهندس يجي يهندس ويسبره وخلاص. هنا في قرى المحويت وجدت بأن لديك شعبية تقومين مثلا بإيصال بعض العرائس أو أيوة المنقشات أو الفنانات مع المغنيات يعني مع المغنيات. لماذا يختارونك أنت بالذات؟ يعني لأن أنا إنسانة يعني تواضع واحترام يمكن يشعروا بالأمان معك أيوة. أكثر. لأن ما يعجبنا هذا المسلم لا نمشي بعد حالنا. عندما تمشين بالسيارة في قرى المحويت هناك من يضرب لك السلام يعني السلام وناس ينظر يعني بنظرة يقفوا في المرات سوق باستغراب بدهشة ها؟ لكنك تعودتي على هذه الأشياء؟ تعودت أول مرة ما أدخل خفت فأتفاجئوا الناس اللي جنب يدوس حي يبصر يفلت له الذي جنبه واحد ما بصرني يعني مندهش. أيوة يندهش يدق ولا ما بعد ذلك تقبل الناس وجودك يعني بينهم؟ يخرج عادي خلاص متقبلين. طيب أنا عندما قطعنا هذه المسافات الطويلة هنا في قرى المحويت كنا دائما نسأل عن البريد. أنا كنت أستغرب ما هو البريد، من هي البريد؟ اتضح بأن البريد هي السيدة آمنة. لماذا أطلق عليك هذا الاسم؟ أنا أقدر أقول لك يعني أخي كانوا مخيط وبعدها كان يصير يقول لي يلا انفعي له بقعة أبو فلان انفعي له بقعة أصير يعني أرجع بسرعة. كنتي سريعة ها؟ أنا سريعة أقل ما هذا اللي نسمى البريد. فاعتقدوا الآن يعني من ذاك الوقت خلاص لصق الاسم البريد. يعني يسمون البريد أحيانا أجاوب وأحيانا ما أجاوب. طيب أنت مرتاحة لاسم البريد مثلا؟ لا عادي مش مرتاحة وأنا ما يحصل. هو اسم رائع يعني. اسم عادي ما يبع. الآن يعني الاسم الحقيقي آمنة علي حمود العنفي. السيدة آمنة علي العنفي. أيوة العنفي. طيب عندما ينفجر إطار سيارة يعني تستطيعين تغيير الإطار؟ أيوة. البنشرة يعني نقول البنشرة. الدائرة زي ما تقول يعني إذا قرح نسم ضروري إن أنا أعرف هذا انقلص. يعني تعودتي على الشيء هذا؟ أيوة تعودت. أي حاجة كبيرة أسمعها يعني معتعطل أطرح أول أتصل يجو. أخل حاجة الصعوبة الكبير ماشي. هناك نساء يرغبن بقيادة السيارات لكن يوجد خوف لديهن. ماذا تنصحنا السيدة آمنة علي العلوفي؟ لا أكثر يقولون والله نسي نتعلم السواقة زي ما أنتي. ضروري تعلمين. أقول نعم تعلم يمكن أحيانا جيني في تفاجئ يعني فجعة وأحيانا تقول والله ما بلا أتعلم. يعني بعضهم ما يخاف. الخوف ها؟ أيوة والإنسان يعني الذي يسوق ما بلا يفعل له قلب. يكون قلبه قوي. شجاع. أيوة. يتحلى بالشجاعة. أيوة شجاع. أنت لديك أولاد؟ لا أنا أتزوج كنت خلاص جيت السنة وخلاص معي. ليش لديك أولاد؟ لا يعني لاحظوا بعدين الزواج قلنا خلاص نتم يعني أجرنا عند أخي هذا وجهاله علمتي حد من أولادها؟ أيوة متعلمين السيارة. ثلاثة كلهم متعلمين. علمتيهم كويس يعني؟ أيوة الآن يعني يصيروا باجي الحديدة ما. طيب هل اقتصر عملك هنا في المحويت فقط أم انتقلتي للعمل في محافظات أخرى؟ لا في المحويت بس باجل أسر باجل. أيوة صنعاء لما أشيل لي ملابس إذا شابعي ملابس عيد. تسافري بالسيارة إلى صنعاء؟ أيوة صنعاء. أنا مسرور جدا بلقائك، أتمنى لك التوفيق دائما في عملك هذا الممتع، وإن شاء الله سيكون لنا لقاءات قادمة عبر برامج قادمة عبر قناة اليمن اليوم. شكرا جزيلا لك. شكرا. إذا كما تابعنا هذا اللقاء مع السيدة آمنة العلوفي، إذا سوف ننتقل إلى فقرة أخرى رائعة، فقط تابعوني على اليمن اليوم.